تخيل إن في ورقة واحدة بس تقدر تفتح باب أمريكا لناس معينين وتقفله في وش ناس تانيين حتى لو هم أقرب لك من روحك، والأغرب من كده مش كل الناس ينفع تعمل لم الشمل ومش كل الأقارب ينفعوا ومش في أي وقت. في فرق واحد بس صغير جدا لو ما خدتش بالك منه هتستنى سنين زيادة أو حتى هتتفاجئ برفض صامت من غير ما تفهم ليه. في ناس تقدر تجيب الزوج أو الزوجة وناس لأ، في ناس تقدر تجيب الأب والأم وناس لأ، وفي ناس بتفتكر إنك تقدر تجيب الأخ أو الأخت سهل وهو أصعب باب في القصة كلها. واللي بيخلي الموضوع ده مخيف جدا بجد إنه نفس الاسم لم الشمل لكن القواعد بتتغير حسب أنت مين، معاك الجنسية الأمريكية ولا الجرين كارد. النهاردة هنفك الشفرة دي مع بعض وهنعدي على كل نوع من أنواع لم الشمل خطوة بخطوة عشان تعرف مين ينفع ومين ما ينفعش وإيه الغلط اللي ممكن تضيع عمر ناس كتير قوي. طيب مين يقدر يقدم الفورم اللي هي الاي 130؟ باختصار شديد لو انت مواطن امريكي لازم تقدم الابلكيشن او الفورم الاي 130 منفصل لكل قريب مؤهل من القرايب اللي انت عاوز تقدم لهم. تقدر تقدم لزوجك او لزوجتك، تقدر كمان تجيب اولادك غير المتزوجين اللي اقل من 21 سنه، وكمان تقدر تقدم لابنك او بنتك غير المتزوجين اللي عندهم 21 سنه او اكتر، وبرضه تقدر تقدم لابنك او بنتك المتزوجين باي سن، وكمان تقدر تقدم لاخوك او لاختك بس بشرط انك تكون انت عندك 21 سنه او اكتر وقت التقديم. واخيرا تقدر تقدم لوالدك او والدتك برضه بشرط انه لازم يكون انت عندك 21 سنه او اكتر. اما لو انت معاك جرين كارد اللي هو المقيم الدائم القانوني في الولايات المتحدة برضه لازم تقدم I-130 منفصل لكل قريب مؤهل انك تقدم له، بس فئات التقديم هنا اقل شوية. تقدر تقدم لزوجك او لزوجتك، تقدر تقدم لابنك او لبنتك غير المتزوجين اللي هم اقل من 21 سنة، وكمان تقدر تقدم لابنك او لبنتك غير المتزوجين وعندهم 21 سنة او اكتر. وزي ما انت شايف قدامك دلوقتي على الشاشة دي مقارنة سريعة لو انت كنت مواطن امريكي ولا لو انت كنت معاك الجرين كارد هنا في امريكا. بس سريعة كده لو دي اول مرة انت بتشوفني، انا اسمي ابانوب امين، محامي مصري وحاصل على ماجستير في القانون الامريكي، وبذاكر حاليا للحصول على رخصة مزاولة مهنة المحاماة هنا في امريكا. عندي شركتي الخاصة VIP US Immigration اللي من خلالها بقوم بمساعدة محامين الهجرة المختلفين في كل الولايات. شغلي بيشمل مراجعة الأوراق وترتيب المستندات وتجهيز النماذج المطلوبة لكل نوع قضية هجرة وتجهيز ملفات الهجرة بشكل منظم ودقيق، وهدفي إني أساعد كل العملاء وحضراتكم إن القضايا تتقدم صح من أول مرة ونوفر على بعض وقت ومجهود للجميع. دلوقتي بقى خلينا نقرأ الفيزا بوليتن اللي هي الجدول الشهري اللي بينزل من وزارة الخارجية الأمريكية كل شهر علشان خاطر تشوف اوقات الفيز المتاحه للفئه بتاعه الفيزا بتاعتك. زي ما احنا شايفين دلوقتي بندخل على الموقع اسمه travel.state.gov اللي من خلاله هنقدر نشوف الفيزا بوليتن بتاعه كل شهر على حسب ما بتنزلها وزاره الخارجيه الامريكيه. فلو كتبت في جوجل الفيزا بوليتن ديسمبر 2025 او لو كتبت في جوجل بس كلمه الفيزا بوليتن هيطلع لك الموقع الاولاني وتبدا تختار الموقع الاولاني اللي هو موقع الفيزا بوليتن ده. لو نزلنا شويه كده هنلاقي هنا كل حاجه موجوده هنا طبعا في نفس الصفحه، وتقدر تجيبها عن طريق PDF من خلال انك تدوس هنا على view as printer friendly PDF. تمام، دلوقتي خلينا نحاول ازاي نقرا الفيزا بوليتن علشان خاطر ما تسالش اي حد تاني على موضوع هم شغالين في وقت كام. دلوقتي تقدر بنفسك تدخل على حسب الخطوات اللي هوريها لك دلوقتي وعلى حسب ما انا هعلمك عشان خاطر تبدا تشوف لو انت مثلا مقدم على لم الشمل لاخوك من 2010 مثلا هم شغالين في سنه كام، وتبدا تعرف هم بقالهم كام سنه على ما الملف يتحول من اداره الهجره هنا في امريكا للNVC او الناشونال فيزا سنتر او للسفاره علشان خاطر يكمل بقيه الاجراء. لو نزلنا لتحت شويه كده خلينا ناخد معلومه الاول مهمه جدا. المعلومه الاولانيه هي هنلاقي جدولين، الجدول الاولاني اسمه الفاينل اكشن ديت وهنلاقي كلمه البريفرنس كيسز. لما تلاقي كلمه كيسز دي تعرف انه لو انت مقدم على لم الشمل والشخص اللي انت مقدم له ده موجود هنا في امريكا، فلو الشخص ده موجود هنا في امريكا هتبص على الجدول ده اللي مكتوب جنبه بريفرنس كيسز. يعني مثلا لو انت شخص مقدم لوالدك او والدتك على لم الشمل بس هم موجودين هنا في امريكا وقت ما انت بتقدم لهم، بتشوف طبعا بنشوف هنتعلم دلوقتي تعرف الكاتيجوري بتاعهم ازاي، بس تبص على الجدول ده عشان تشوف هم متاح ليهم يقدموا على الجرين كارد ولا لا. الجدول اللي تحتيه بالنسبه للفاميلي سبونسرد فيزا ابلكيشنز، كلمه فيزا ابلكيشنز دي افهم منها لو انت مقدم على لم الشمل لاخوك او اختك او لوالدك او لوالدتك بس هم مثلا بره امريكا.
لو هم برّه أمريكا وهيgo through الconsular processing اللي هي السفارة، هيروحوا مقابلة السفارة، أنت تقدر تبُص على الجدول التاني ده، اللي هو جنبه كلمة family sponsored visa application. طيب دلوقتي أعرف إزاي أنا الcategory بتاعي، لو أنت طلعت فوق شوية قبل الجداول دي أصلًا هتلاقي هنا الfamily sponsored preferences اللي هي الcategory بتاعتك. هو هنا بيقول لك بكل صراحة، وتقدر تترجم الكلام ده في جوجل لو أنت مش بتعرف إنجليزي كويس. لو الF1 اللي هي الfirst category دي اللي هم الunmarried son and daughter of US citizen، وهو بيقول لك عدد الفيز المتاحة لهذا النوع من الكاتيجوري، علشان خاطر لما الفيز ده بيخلص بيضطر الناس اللي مقدمة تستنى للسنة اللي جاية، وعلشان كده بيحصل التراكم ده. أنا مش هقراهم كلهم علشان خاطر أوفر عليك الوقت، وأنت تقدر هنا تعرف أنت مقدم لمين، وتقدر تشوف الكاتيجوري الرابع اللي هو الاف 4 ده بتاع الإخوة والأخوات brothers and sisters of adult of US citizen، ودول مخصص ليهم 65,000 فيزا سنويا على مستوى العالم، مش على مستوى بلد معين. ودي باقي انواع البريفرنس. تمام، خلينا مثلا نحط مثلا انت مقدم لاخوك او لاختك، تمام، واخوك او اختك ده بالصدفه موجود هنا في امريكا مثلا. لو موجود هنا في امريكا، اول حاجه عرفنا الكاتيجوري بتاعه اللي هو الاف 4. تاني حاجه هنشوف انت مقدم له من امتى. لو انت مثلا مقدم له من 2010، انا عايز اقول لك انه لو هو موجود هنا في امريكا عن طريق طبعا نعرف الجدول ده اللي هو البريفرنس كيسز، هم مثلا دلوقتي هنبص على الخانه الثانيه، القلم الثاني ده اللي هو all chargeability areas except those listed. يعني سيبك انت من اللي على الجنب على اليمين ده، لو انت طبعا يعني مش من الصين ولا الهند ولا المكسيك ولا الفلبين اكيد، فسيبك من دول وبص على الخانة التانية دي. احنا عارفين ان الكاتيجوري بتاع الاخ والاخت هو الاف 4 مثلا، فهتلاقي ان هم شغالين في يناير 8 2008. فمثلا لو انت مقدم على لم الشمل لاخوك او لاختك، واخوك او اختك ده موجودين هنا في امريكا، تمام، وانت مقدم لهم في سنة 2010 مثلا، هم دلوقتي شغالين في الملفات اللي متقدمة سنة 2008، يعني لسه دورهم ما جاش. لما الرقم ده يبقى 2010 يبقى كده دورهم جه، يقدروا ان هم يقدموا على الجرين كارد. لو اخوك او اختك بره امريكا، بنروح للجدول الثاني اللي هو مكتوب فيه فيزا ابلكيشنز، وبنروح على الاف 4 كاتيجوري اللي هو الفاميلي سبونسرد، وبنلاقيهم شغالين في اول مارس 1 2009. فمثلا لو انت مقدم على اخوك او لاختك من 2010، هم دلوقتي الجدول اتحرك شويه، ده ما كانش كده الشهر اللي فات، اتقدم على الجدول دلوقتي شغالين في شهر مارس 2009. ده باختصار شديد ازاي تقرا الفيزا بوليتن، وازاي تعرف انت مقدم لمين بالظبط، فتعرف الكاتيجوري بتاع الشخص اللي انت مقدم له من فوق الجداول هنا، وبتروح على الجدول الخاص بيك وبتشوف هم شغالين في انهي وقت او في انهي سنه، وبكده بتقدر تعرف هم شغالين في وقت قد ايه، وباقي كام سنه على ما يجي الملف بتاعك للان في سي ناشونال فيزا سنتر، او للسفاره في الدوله اللي انت مقدم من خلالها. لو نزلنا تحت الفيزا بوليتن شويه هنلاقي الامبلويمنت بيس بريفرنسز، ودي طبعا الخاصه بفيز العمل اللي هي مؤهله للجرين كارد، اللي هو الفيرست كاتيجوري والسكند كاتيجوري والثيرد كاتيجوري والفورث كاتيجوري والفيفث كاتيجوري. دي باختصار شديد قوي اللي هي الاي بي 1 الاي بي 2 الاي بي 3 الاي بي 4 والاي بي 5. بالنسبه ده للفاميلي بيزد بريفرنس. لو نزلنا تحت شويه كمان هنلاقي بريفرنس كيسز للناس اللي مقدمه على الجرين كارد عن طريق العمل من داخل امريكا، وادي الكاتيجوريز بتاعتهم. ولو نزلنا كمان لتحت شويه هتلاقي الامبلويمنت بيز فيزا ابلكيشنز للناس اللي مقدمه على الجرين كارد عن طريق العمل بس هم خارج امريكا، وده الجدول بتاعهم المتاح دلوقتي. مش هشغل بالك ببقيه الفيزا بوليتين عشان خاطر ما تتلخبطش معايا. دلوقتي انا هنا عرفتك ازاي تعرف تشوف الوقت بتاع لم الشمل بتاعك، سواء انت مقدم لزوجك، لزوجتك، لابنك، لبنتك، متزوج او غير متزوج، لوالدك او والدتك، او لاخوك او لاختك، وسواء لو انت مواطن امريكي معاك الجنسيه الامريكيه او معاك الجرين كارد هنا في امريكا. ولو هم موجودين هنا في امريكا بتشوف الجدول الاولاني اللي هو Family Sponsored Preference Cases،
ولو انت مقدم لهم وهم بره امريكا بتشوف الفاميلي سبونسرد فيزا ابلكيشنز. وده كده كان فيديو سريع عن ازاي تقرا الفيزا بوليتن اللي هو الجدول الشهري بتاع نشرات لم الشمل. واخيرا وليس اخيرا، لو عايز تعرف افضل طريقه للرد على استفساراتك وانك نتكلم مع بعض باستفاضه واكون مركز على موضوعك، هو حجز مكالمه للتواصل معايا بشكل مباشر. تقدر تحجز مكالمتك دلوقتي معايا عن طريق اللينك اللي موجود في اول تعليق او اللي موجود في وصف الفيديو ده. في المكالمه دي انا اقدر اقدم لك مكالمه تعليميه عن الهجره لامريكا، والمكالمه دي هدفها هو هدف تعليمي فقط عن الهجره او بخصوص الهجره في امريكا، وانا فيها بشاركك معلومات عامه متاحه للجميع اللي هي البابليكلي افيلابل انفورميشن من مصادر رسميه. فلو انت بتدور على طريقه للهجره لامريكا او حابب تفهم اكتر الاجراءات المعينه في نوع معين من قضايا الهجره، او حتى بس عايز تعرف معلومات عامه عن ازاي تعيش صح هنا في امريكا بلد الفرص، دي ممكن تكون فرصه ممتازه ليك انك تتعلم وتعرف معلومات من مصادر موثوقه. وبالمناسبه دي عايز اعمل تنويه مهم للعلم، انا مش محامي هجره، والمكالمه دي مش نصيحه قانونيه، الكلام اللي فيها تعليمي وتوعوي فقط ومبني على معلومات متاحه للجميع. انا مهمتي اني ببسط لك الامور المعقده، بس لو انت عندك قضيه في محكمه الهجره او عندك اسئله محتاج فيها نصيحه قانونيه لازم تتواصل مع محامي هجره هنا في امريكا. ولو انت شايف انك عاوز مكالمه وديه مليانه معلومات عامه عن الهجره لامريكا او حتى تستفيد من كل خبرتي العمليه في السنين السابقه، تبقى المكالمه دي معموله مخصوص علشانك وعشان تساعدك تفهم اكتر مواضيع الهجره او تعمل ايه في موقف معين خاص بيك. في النهايه لو عندك اي سؤال بسيط تقدر تسيبه في التعليقات دلوقتي واحاول ارد عليك بالكتابه او اعمل لك فيديو. وعشان ما يفوتكش حاجه اعمل سبسكرايب في القناه وفعل جرس التنبيهات لو انت بتتفرج على اليوتيوب، او اعمل فولو لو انت بتتفرج على الفيسبوك او على التيك توك، علشان هنزل فيديوهات مفصله عن كل حاجه تخص الهجره والمعيشه هنا في امريكا خطوه بخطوه. دلوقتي لو عايز تعرف اسهل طريقه عن كيفيه الحصول على الفيزا لامريكا بسهوله في 2025 لمشاهده مباريات كاس العالم بتاعه 2026، اسمع الفيديو ده دلوقتي عشان بتكلم فيه عن المواضيع الاساسيه زي متطلبات التاشيره وطريقه تقديم الطلب والاوراق المطلوبه الاساسيه وسياسه التاشيره الجديده في 2025. في الفيديو ده هتلاقي كل المعلومات اللي انت ممكن تكون محتاجها انك تبدا رحله الهجره بتاعتك الخاصه بيك. شكرا جدا لمتابعتك، اتمنى لك كل التوفيق.